السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا. البنات، انا كيف ما كتشوفوا راني بديت كنحك في المواعن وشوية وبانت لي انني نشارك معكم ال produit هذا. déjà شاركته معكم البنات، هذا ديال الفضة silver cream. انا دائما كنغسل به الموينات، كيردهم كيشعلوا كاع ديك الكحوله اللي كتكون في البرارد ولا كيحيدها. غير شنو هي بالنسبة لهذا، انا كنستعملو غير بحال هادو المبخره، بحال هادو اللي جي بحال هاد الفضة هادي ديال المغرب الصينية الكبيره. مازال ما جبتهاش، واخا ما كنستعملهاش، المهم نضرب لها واحد الحكه. بالنسبة للبراد، شوفوا البنات بالمطول، يعني مع كيكون في الكوزينة كيولي يعني لدرجة انني ما كنبانش في وسطو، يعني حيت هو هنايا في الغالب ملي كنصور كنبان في البراد. شوفوا دابا وهذا الشيء راه غير ديال الكوزينة والثياب وداك البخار نتاع الثياب وداك الشيء، ضروري ما الحاجة كتكحال وكتضبب. ف انا ولفنا مع والدينا دابا مع العيد الكبير ولا اصلا الصيف كنوليو ضروري ما كندوزو على المواعن. اللي هذا المهم البنات، بالنسبة لهذا بعدا هذا ما بقيتش كنلقاه بزاف هنا في والمارت، ولكن راه كيتباع في الله اعلم في كولز، كيتباع في محلات اخرين. غير شنو هي البنات، كنضل نقلب عليه هنايا. كنبغي حتى ديال النحاس، انا النحاس مازال ما لقيتوش، ما عرفتش انا المحلات اللي يبيعوه حتى ديال النحاس، لانني كنحتاجو بزاف. حتى هو النحاس حتى هو بواحد الفترة كيكحال، ضروري خصكم تحكوه حتى هو. هنا جبت هذا جربته، غنجربو معكم، جربته غير في الصينية غير واحد شوية ماشي بزاف، غادي نشوفوا واش غادي فيه يكون زوين ولا. صراحة غير راكم عارفين ال produit ات تجربوا عاد كتعرفوا النتيجة ديالو. اما هذا البنات لا لقيتوه شريوه، هذا فن واعر هذا، لا بالنسبة للفضه ولا النحاس، كاين حتى نتاع النحاس حتى هو الا بغيتو تشريوه زوين، ولكن انا كنستعملو ما كنلقاش بزاف. شوفوا هو داير بحال الكريم. انا البنات كنستعملو غير كما قلت لكم بحال هاد المعينات هادو، ما كنستعملوش البوطه والكوكوط، واخا هنا راكم كتشوفوا رسمين فيه المعالق والفراشط، انا ما كنستعملوش كنستعمل هادو راه فيهم الانواع، هادوك هما اللي كنحك بيهم. يعني هذا كنخليه غير الفضة الصينيات وداكشي ديال البرارد وهذا. المهم البنات بالنسبة لهاد النحاس باقي عندي شي وحدين ديال النحاس تاع الشمع، انا كيعجبوني بزاف هادو ديال الشمع. اما دوك اللي عندي فوق الطبلة اللي شريتهم من مارشال، هادوك غير الذهبي داك العادي ما كيتحكش هذاك، بالعكس هذاك خصو غير المحاوله. انا غادي نحك هادو نشوف البنات واش كاين شي نتيجة غادي تكون فيهم ولا لا، ولا غادي يبقاو عارم نقيين، ماشي زعما الصراحة راهم نقيين، وضروري خصني نعاود لهم واحد الحكة. اما الصينية راني حكيتها، وهذا ما حتى هو خصني نشوف واش اصلا نحاس vrai ولا هذا حسين من هنايا، هذا غير ديال هكا ديال الغرس، هكا ديري فيه شي شجرة ولا غرس ولا شي حاجة، المهم ديكور ولا. البنات هنا كما شفتوا انا درت ال produit، نولي نكمل. درت ال produit لهاد المبخره، المهم حاولوا ديروا ال produit مزيان، راكم عارفين ما نقتصدوش في هاد الشيء باش الحالة تخرج لنا مزيانه. بالنسبة لهكا كتاخذوا واحد شوية البراد، باقي خاصني نزيد له، باقي خاصني نزيد له منه الرجيلات ديالو. كتخليوه حتى كي ينشف واحد شوية هكا وكتفوتوا عليه. غير وشنو هو غادي ينشف وغادي يبقى يلصق في هذا النقش، ضروري هذا اللي كيكون produit هكا ثقيل ما تفوتوا عليه بالماء والصابون، ضروري ما نعاودوا له بشي الماء والصابون، يعني غادي يبقى لاصق فيه. هذا ماشي كيما الحاجة السائلة بحال هادي البنات سائله، هادي تقدروا غير فشي شيفونه نقية وحده، الاولى تفوتوا بها تحيدوا بها ال produit، والثانية تلمعوا بها الصينية او لا. بصح هذا ضروري ما تعاودوا له بالماء والصابون. وتا ديك القضية اللي كنديروها هنا بالنسبة للرجيلات، الا كانت شي شيته د السنان قديمة اللي ما نستعملوهاش، انا غادي نمشي نجيب وحده كنفوت بها هنا لهذا النقش هذا كامل مزيان. الا كان شي نقش يعني محفور بزاف كنعاود له، كنعاونو بالشيته السنان هنايا في هاد هنا عند الرجلين، هنا عند اليدين ديال البراد، يعني ما نخليو حتى شي بلاصة. المهم البنات، بالنسبة للبراد غادي نبقى نبان فيه، اللهم نحكو حتى نسالي. واش كيبان لكم ولا ما كيبان لكمش البنات؟ المهم الصراحة كيوليو كيشعلوا هنا. حتى هادي غادي نحكوها. شفتوا البنات ملي كتبقاو تحكوا ما عرفتوش كيبان لكم، هنا كيبقى داك ال produit الداخلي، يا اما بشيتة السنان كتعاونوا بها، والصراحة في الاخير من الاحسن تفوتوهم بالماء والصابون، باش الا كانت شي produit لاصق في شي بلاصة ولا في شي نقش ولا بحال هكا يتحيد. انا غادي نزيد واحد شوية en même temps نحك هو رطب. صافي هادشي اللي كاين. المهم كيولي جديد، كيولي كيشعل، كيولي فيه واحد اللمعان، ما عرفتش كيبان لكم، كيولي فيه واحد اللمعان الصراحة بحال تقولي جداد واعر. وحتى البراد مازال غنجيب واحد الشيفونات بحال هادو ونحك بهم البراد. المهم دابا غادي نقطع وندير معكم بعدا هادي. شوفوا هذا سائل، هذا ما كيبسش، شوفوا باقي سائل، ماشي كيف ما هذا. شفت لكم هذا يخصو الشيفونه والصابون في الاخير. كما كتشوفوا البنات انا راني غسلتهم، كملت ساليت. حتى هادو ديال النحاس الصراحة اللي قلت لكم تقدروا ما تغسلوهمش لان ال produit ديالهم سائل، فحتى هما غسلتهم. المهم غسلت في الاخر كلشي. شوفوا تبارك الله البنات البراد راني ما بغيتش زعما نتحرك باش ما نبانش فيه. في الاول كان مضبب ضبابه فيه، يعني غير ديال الكوزينة، رغم انني انا دائما كنحكهم، ودابا راه تبارك الله بحال المراية. وشوفوا تبارك الله المبخره وداكشي، والله لا كيوليو جداد ما شاء الله. وصافي هادشي د النحاس الصغير اللي كنديرو انا غير ديكور، ولا الملحة والكمون ولا المهم. وديك الصينية. المهم هادشي اللي غسلت دابا، لانني كنديرهم هكا، كنحطهم صراحة في ديك الطويبله ديكور ولا كنستعملهم. ايوا ان شاء الله غدا غادي نحكي بهاد السلك هذا، غادي نحكي الكوكوط وعاوتاني المرامط وداك الشيء راكم عارفين، المقراج وداك الشيء كامل ضروري. المهم البنات انا بغيت نشارك معكم غير شنو درت وصافي. هنايا ساليت الفيديو ديالي، كنتمنى هاد الفكرة ولا هاد البرودويات يعجبوكم، واللي بغات تشريهم راهم كاينين هنايا في المحلات، وكاين كيف ما قلت لكم داك الازرق راه كاين تاع النحاس زوين، ولا في Shein ولا في امازون، كيتباعوا فين ما راه كيتباعوا هاد البرودويات. ومهم نخليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه عليكم وعواشر مباركة.